شوفوا التفاح ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لمواليه. خرجه زوينه هذا النهار صباح في الطبيعه. هذا جزء من المنطقه اللي مشينا لها اليوم، تبارك الله ما شاء الله كما كتشوفوا نتوما. الشجر ديال المشماش ديال التفاح كاين حتى هو مشماش تبارك الله. شوفوا نتوما ما شاء الله ما شاء الله. الحقيقه كانت اليوم خرجه زوينه، كيتبدل المورال الانسان، كيفرح، كينشط، كيجدد الحيويه ديالو. خرجنا اليوم مع الوليدات نبدلوا الجو، وشاركتكم هاد الهديه. نتمنى تستمتعوا بهاد المناظر هذه اللي تبارك الله زوينه.